هذا المسكين ابو البسطيه، والله انا ما ادري، هسه طبقت عليه وهذيك سيارتي حمل انا خطيه، لقيته يبيع بنزين، طابقه عليه دراجة زرقاء، ماخذه الموبايل مالته بايقينه، ويقول المشكلة وين؟ المشكلة يقول الموبايل مالتي بيه الصور مال راكيته، هو ولد ضرير صحيح؟ شلون انباق من عندك شو اسمه؟ تليفون انا كنت حاطه ظهر الكرتونه هاي مال شو اسمه صحتها مال الكيك. ايه. ومتكي يعني بظهر الكيك، وانا عادة يعني افتح حسينيه لو افتح قران ابقيه يعني عادي طبيعي، ونصي حيلي يعني كلش ناصي. زين. هو اجى طبق علي هنا. زين. سلم علي، الله يسعدك، اهلا وسهلا. ويا طفل صغير، ويا طفل صغير قال لي اريد بنزين. زين. طيب بطل، اخذ بطل الثاني، دار لها بطل الثالث، الثاني حسابي طلع. انا جيت على التليفون، انا اعرف التليفون مني اذا يسكت. اي. ها اعرفه. صوته ماكو، اجيت مديت ايدي هنا قلبت ماكو التليفون، ماكو. التليفون ماخذه؟ التليفون النغل.